السلام عليكم. أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا. خليني أبدأ بجملة واحدة بس. في موضوع مركون كده بس خطير، وخطورته مش في الرقم، خطورته في الفجوة. هم بيقولوا التضخم نزل، وأنا كمواطن بقول أنا مش حاسس. طيب، مين فينا غلطان؟ ولا الاتنين صح بس بيتكلموا عن حاجتين مختلفتين؟ أنا النهاردة هشرحها ببساطة، من غير فلسفة ومن غير مصطلحات تقيلة، ومن غير ما أطلب منك تصدقني. أنا هطلب منك بس تفتكر معايا حياتك. أول سؤال: لما تروح تشتري احتياجات البيت، بتطلع من السوبر ماركت مرتاح ولا بتطلع ساكت؟ السكات ده مش هدوء، السكات ده اختناق. خلينا نفهم يعني ايه تضخم. التضخم يعني نفس الحاجات بقت أغلى مع الوقت، يعني الجنيه بقى أضعف قدام السلع. طيب، هم لما يقولوا التضخم السنوي 10%، ده معناه ايه؟ معناه إن متوسط الأسعار النهاردة أعلى من نفس الشهر السنة اللي فاتت بنسبة حوالي 10%. كويس، بس هنا تيجي نقطة مهمة جدا، اسمها سنة الأساس. سنة الأساس يعني السنة اللي بنقارن بيها. لو السنة اللي فاتت كانت نار، أي سنة بعدها هتطلع أهدى على الورق، حتى لو الأسعار نفسها لسه عالية. خليني أديك مثال صغير من غير أرقام حكومة. تخيل سلعة كانت ب100 جنيه، في سنة صعبة بقت ب160، يعني قفزة كبيرة. السنة اللي بعدها بقت ب170، يعني زادت 10 بس. على الورق الزيادة السنة دي صغيرة، فيقولك التضخم هدى، صح حسابيا، بس انت كمواطن كنت بتشتريها ب100 ودلوقتي بتشتريها ب170. انت عايش السعر النهائي مش النسبة. عشان كده ممكن تسمع خبر التضخم نزل، وفي نفس اليوم تحس إن الحياة لسه تقيلة. وهنا ندخل على كلمة أهم من التضخم، اسمها القدرة الشرائية. القدرة الشرائية يعني إيه؟ يعني مرتبك يجيب كام؟ هل الجنيه بقى يجيب أكتر ولا بقى يجيب أقل؟ القدرة الشرائية هي امتحان الحقيقة، هي الامتحان اللي ما ينفعش يتزور في البيت. طيب، التضخم ممكن ينزل بطريقتين، وده أهم جزء. في نزول صحي وفي نزول غير صحي. النزول الصحي يعني إيه؟ يعني الإنتاج زاد، المعروض زاد، السلع بقت موجودة، المنافسة اشتغلت، فالأسعار تهدى والناس تحس. تخيل السوق مليان زيت وسكر ورز، مش مخزون في مخازن بعيدة، لا، معروض قدام عينك على الرف وتقدر تشتري. ساعتها التاجر ما يقدرش يعمل مزاد عليك، ما يقدرش يغلي ويقول اللي معاه يدفع، لأن البديل موجود والناس تروح لغيره. ده نزول صحي، الناس بتشوفه وبتحسه، وبيرجع شغل وبيرجع حركة وبيرجع نفس. طيب، النزول غير الصحي يعني ايه؟ يعني الناس مش قادرة تشتري، مش لأنها مش عايزة، لكن لأنها اتضغطت. فبتعمل ايه؟ بتقلل، بتستغنى، بتأجل، بتشتري الأقل الضروري. فتلاقي الطلب قل، والتاجر يلاقي البضاعة واقفة، فيبدأ يثبت السعر أو يقلل الزيادة. مش لأن الدنيا اتحسنت، لكن لأن السوق اتشل. وده أخطر نوع، لأنه يعمل لك هدوء من غير عافية، زي واحد حرارته نزلت لأنه فقد دم. طيب، إزاي المواطن يميز بين النوعين؟ ببساطة، لو النزول صحي هتلاقي الناس بتشتري أكتر، المحلات بتبيع أكتر، العمالة بتزيد، اللي كان قافل يفتح، والجنيه يجيب أكتر من قبل. إنما لو النزول غير صحي هتلاقي الناس بتشتري أقل، واللي يقدر يشتري يشتري بالقطعة، واللي كان بيجيب أسبوع بقى يجيب يوم بيوم، واللي كان بيجيب كيلو بقى يجيب نص كيلو، واللي كان بيجيب نوع كويس بقى يجيب الأرخص. وده مش تحسن، ده ضغط. طيب، تعال بقى للسؤال اللي بيحرق دم الناس. ليه البيان يقول انخفاض وأنا أشوف الإيجار يزيد، والمواصلات تزيد، والعلاج يزيد، والمدرسة تزيد، والكهرباء تزيد؟ لأن في فرق بين سلة الحكومة وسلة البيت. بيت المواطن مش عايش على خضار وفاكهة بس، بيت المواطن عايش على إيجار، مواصلات، علاج، تعليم، فواتير، وأكل أساسي. لو الحاجات دي بتزيد، حتى لو سلعة نزلت 1%، انت مش هتحس. خليني أقولها بصراحة، في حاجات اسمها أساسيات، دي اللي بتخنق البيت. الإيجار أساسي، المواصلات أساسي،
الدواء أساسي، وطبعا الدواء قصة لوحده. المريض المزمن مش بيشتري رفاهية، بيشتري حياة. ما ينفعش يقاطع، ما ينفعش يقول هستنى الشهر الجاي. فلو سعر الدواء قفز، البيت يتقسم نصين، الأكل يتضغط، المشاوير تتلغى، والست في البيت تبدأ تحسبها بالورقة والقلم. ودلوقتي خليني أعمل مثال بسيط جدا علشان الكلام ما يبقاش عام. تخيل راجل معاشه 3500 جنيه وعنده ضغط وسكر ودواء شهري كان بيكلفه مثلا 800 وبقى يكلفه 1600. مش مهم الرقم بالظبط، الفكرة اتضاعف. يبقى فاضل كام؟ إيجار، أكل، مواصلات، فاتورة، أي طوارئ. هنا التضخم نزل. ما تنفعش كجملة، لأن الجملة الوحيدة اللي تنفع هي أنا عايش إزاي. والمشكلة تكبر أكتر لما الفايدة تنزل. ليه؟ لأن في ناس كتير عايشة على عائد شهادات، ناس كبار، ناس معاشات، ناس عاملة تحويشة. لو العائد قل والدواء غلي والإيجار زاد، يبقى ده ضغط مزدوج. وده معنى الاختناق في حياة المواطن. اختناق يعني كل نفس بحساب، كل قرار شراء بحساب، كل مكالمة من البيت تبدأ بيه احنا هنلغي ايه. طيب تعال لنقطة مهمة قوي قالها محمد: فرق بين مخزون ومعروض. المخزون يعني السلع موجودة في مخازن، لكن مش شرط تكون موجودة في السوق بالسعر اللي يريح الناس. المعروض يعني السلع قدامك ومتاحة وفي منافسة عليها، وساعتها السعر يهدى. عشان كده ممكن تسمع عندنا مخزون يكفي شهور، وتروح الصيدلية تلاقي نقص، أو تلاقي سعر مش منطقي، أو تلاقي بديل أقل جودة. المخزون لوحده مش حل، المعروض هو الحل. طيب ليه الأسعار العالمية ساعات تنزل وإحنا ما نستفدش؟ الإجابة ببساطة: في تكلفة داخلية بتاكل أي نزول. تكلفة داخلية يعني إيه؟ يعني نقل، تخزين، وقود، ضرائب، حلقات توزيع كتير، وضعف منافسة في بعض السلع. كل حلقة تزود، وفي الآخر المواطن يدفع. وممكن كمان يحصل حاجة أخطر اسمها تحكم. تحكم يعني إيه؟ يعني في ناس في السوق تعرف ترفع السعر بسرعة، وتعرف تمنع السعر ينزل بسرعة. لو السعر العالمي نزل، ما ينزلش محلي بنفس السرعة. ليه؟ لأن اللي ماسك السلعة يقول أنا هبيع بالسعر القديم شوية، ويطلع مكسب إضافي. وده المواطن يحسه في سلع كتيرة، لأن النزول البطيء معناه إنك بتدفع زيادة فترة أطول. طيب نيجي لحاجة محمد شرحها بشكل مهم: موضوع الطلب. محمد قال فكرة واضحة: بعض الانخفاضات بتحصل لأن الناس قللت شراء، مش لأن الإنتاج زاد. وده بالذات بيظهر في اللحوم والدواجن. لو الناس بطلت تشتري، السعر يهدى. بس ده مش خبر جميل، ده خبر عن تعب الناس. ولما يجي موسم زي رمضان الطلب يزيد، ساعتها لو المعروض مش جاهز الأسعار تطلع بسرعة. يعني النزول غير الصحي يكون هدوء قبل موجة. وده اللي بيخلي المواطن قلقان، لأنه بيحس إننا بنمشي على حافة. طيب أنت كمواطن تعمل إيه؟ مش هقولك استثمر، ولا هقولك هاجر، ولا هدي نصايح كبيرة. أنا هديك واتش ليست، يعني إشارات تراقبها الأسبوعين الجايين علشان تفهم هل النزول ده حقيقي ولا حسابي. أول إشارة: الدواء. مش السعر بس، التوفر. هل الأصناف موجودة ولا بتدور وتتعب؟ تاني إشارة: الإيجار. هل بيزيد بنفس العنف ولا في تهدئة؟ لأن الإيجار لوحده يقدر يخنق بيت كامل. تالت إشارة: المواصلات والوقود، لأنهم يدخلوا في كل شيء. أي زيادة في الوقود تروح على كل سلعة. رابع إشارة: سلع رمضان الأساسية: سكر، زيت، رز، دقيق، دواجن. هل المعروض فعلا موجود في السوق ولا الكلام مخزون؟ خامس إشارة: عائد الشهادات. لو نزل، هل في تعويض اجتماعي للناس الأضعف ولا هنبقى بنضغط من جهتين؟ وسادس إشارة: سلوك الناس. هل الناس رجعت تشتري أكتر ولا لسه بتقلل؟ دي أقوى علامة، لأن السوق ما يكذبش. في الآخر أنا مش ضد الأرقام، أنا ضد الفجوة. الفجوة بين الورق والجيب، الفجوة بين البيان والسوق، الفجوة بين كلمة انخفاض وبين إحساس الناس إن الحياة بتشد عليهم. لو التضخم نزل نزول صحي، هنشوف ده بعينينا. هنحس إن الجنيه يجيب أكتر،
ونحس إن البيت بيتنفس. إنما لو النزول حسابي، قولوا إنه حسابي. الناس تستحمل الحقيقة بس ما تستحملش الاستفزاز. وفي آخر دقيقة أنا هقول كلمة واحدة بس: البلد مش محتاجة عناوين، البلد محتاجة أثر. أثر في الدواء، أثر في الإيجار، أثر في المواصلات، أثر في أكل البيت. والأيام الجاية هتقول لنا هل ده هدوء صحي ولا هدوء اختناق. ربنا يفرجها، وربنا يشفي كل مريض، وربنا يقوي كل بيت. تصبحوا على خير.